ال best friend partie 2. دايما تلعبوا للزوج بابجي، تريحوا كيف كيف في الكلاسة، واذا خرجتكم الاستاذة تخرجكم كيف كيف، وتجيكم نفس الفكرة في نفس اللحظة. اسمع يا نروحوا بيتزيريا كاش ما ناكلو. ودايما تسموا بعضاكم في الميسنجر، واكدوا لي كي يحب ي demander مدامه وال best friend تاعو يشجعوا. على بالك يا خو عجبتني هذيك المدامه لهيها. ايه يا خو اصدم اصدم روح. OK راني رايح. تقدم الى الامام، نحن معك، سوف تصل، انت تستطيع. وبعد ما يدير مدامه ينساك، وتشاركوا نفس ال kit ما تسمعوا به للزوج، والحاجة اللي يجيبها يقولك اتشو شوية. يا خو راك تاكل، اتشو شوية. تسمع غنى، جيب نسمع معاك. هاك تليفون ديشارجالي، مدلي chargeur. هاك هادي اختك. ايه علاه. اتشو شوية. يظل يقول لك روندي لي service، وهو jamais روندا لك service. يا خو سحقيت unité urgent. خسر عليك خو. يا خو عندك 100,000، راني manque هذو اليامات. هاك ريقل خو، وانت نهار اللي تسحقو. يا خو سحقيتك في هاد العفسة صغيرة برك. اوف عييت يا خو، ديرها وحدك دايما انا. يقول لك من عاهد وفى، ولكن انت ماشي انسان وفي، انت ماكش انسان مخلص، انت انسان ما تخافش عليا، ولهذا انا ما نحتاجكش. نحيك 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 من الصداقة، نقلعك من حياتي، نسيبريميك، نبعثك la poubelle. دايرك ami proche في الانستغرام، وسناب شات تاعك معمر بتصاورك اكثر من تصاورك، غير هو يعرف ال schéma تاع تليفونك. اكد لك كي تخرج معاه يقول لك نروح نمشيو غير لهنا دوك نوليو، حتى تلقى روحك في الحدود. يا خو نضربو دوره، ما نطولوش، هاك دوره خفيفة برك. ايه باينة غير لهنا. ايوا يا خو وين رانا؟ ليك هذا هو التمثال تاع المريولين اللي ميلو ما يتيحش. كي تريح مع ال best friend الحسنات bye bye. دوكا نهضروا على best friend طفله، معناتها صاحبتك، اذا دات منك كشقش نسيت ردهولك. يا نسرين هذا خمار تاعك؟ ايه شريته البارح، سلفيولي هذه السمانه نردهولك. ايا d'accord صحيت. السلام عليكم. تاع الرحمن. ويفهموا مع بعضهم بلا ما يهضروا. يا منال علاش راكي هكا؟ هذاك الفايح اللي كنتي ما حبستي معاه علاه بصح؟ تما شفتيه مع وحده؟ وين كانوا؟ مور الدورة تاع ال lycée. واش كانوا يديروا؟ واش يا حبيبها؟ ايوا كاع القطة. و tellement الطفلة تحب ال best friend تاعها، و tellement قراب لبعضهم تحسهم شوية، لدرجة انهم كي يروحوا التواليت يروحوا كيف كيف. كما قلنا سابقا x زائد y يساوي. استاذ اذهب الى المرحاض. ايه روحي بصح ما تطوليش. استاذ نروح معاها المرحاض. اه والله ما تعرفي تهضري كاع. في les commentaires طاقي كامل صحابك وصحاباتك يتفرجوا معاك هذا الفيديو، كي بنات كي ولاد، وطاقي ال bestie تاعك، وما تنساش تابونيني باش يلحقك جديد. هاوليك الانستغرام تاعي، abonner ولا غير sérieux abonner.